لكم اليوم عندنا شرح علبة veilleuse تاع Renault Symbol. علبة veilleuse راهي جاية هنا، نفتحو هاد الغطاء راك تشوفوه هو العلبة veilleuse. دوك راح نديرو الشرح على تاعنا هاد. نبداو من الفوق، هذا ABS، هذا centralisé، المهم هذا centralisé، هذا تاع الزاج، هذا تاع ال clima، هذا تاع ال poste، هذا تاع l'airbag، هذا تاع ال phare، هذا تاع كيسموه تاع البيبان، هذا essuie-glace، هذا phare gauche، هذا phare droite، هذا تاع l'arrière تاع الهوا، ventilateur، alarme antibrouillard arrière، هذا phare gauche، phare droite، ال klaxon، côté gauche، côté droite، lave-glace، ال clima، l'injection centralisée، injection، ventilateur، وهذا يبقى خاوي. هذا اللقاط تاع الاخر. هنا داير لك كل واحد وشحال تاعه، كيما هذا 7 5، هذا 10، هذا 30، هذا 15، 15 10، 15 30، 20 10 10، وكل واحد وتاعه. هذه هي، لازم تغيير ال veilleuse بالنوع كيفاه باش ما يحصلش مشكلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.